كيفكم؟ اليوم الفيديو رح يكون عن رح نقضي يوم كامل بحرف معين. فكرة اليوم كتير كتير حلوة ومميزة، واللي هي انه كل واحدة منا رح تختار حرف معين، رح نسوي كل شيء بيومنا يكون ببلش بهذا الحرف، مثل الاكل، ال shopping، اللبس اللي رح نلبسه، واخر شيء رح تكون احلى فقرة. تابعوا لاخر شيء رح تشوفوها. كل واحدة مننا اختارت حرف، وحرفي هو الف وحرفي الباء، وانتم بدي اياكم تكتبوا لنا بالكومنتات اذا عندكم كلمة بحرف الباء او اسمكم بيبدا بحرف الباء، وكمان شغله اكتبوا لنا بالكومنتات شو بدكم الحرف الجاي بالفيديو الجاي اذا حبيتوا السلسلة. قبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا تعطونا like، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس، وتضيفونا على مواقع التواصل الاجتماعي اللي هن انستغرام وتيك توك وسناب شات وفيسبوك، الرابط كله تحت في صندوق الوصف. بس يلا نبلش. okay guys، مثل ما شايفين جينا على غرفة الملابس تبعيتنا، وهلا رح نبدا باول فقرة اللي هي اللبس. طبعا رح اللي رح نعمله انه هي بدها تجيب لبس بحرف الالف وانا بدي اجيب لبس بحرف الباء، بس ما بدنا نغش من بعض. بس اليوم بتعرفي انه انا عندي كثير افكار. شو عندك؟ ابيض، احمر، اصفر، اسود. فهمتي؟ لا لا انت فرح نعطي لين 10 ثواني تنقي وبجي انا. 1 2. okay، اللي انا ببالي يعني جعبالي البس اليوم بنطلون ابيض، فابيض كذبت ما كذبت ابيض. وثاني شيء هلا بدنا ندور على بلوزة نلبسها فوق، بس بلوزة للانا انه باء، وعلى الالوان ما فيني كثير امشي، ف بدي اخذ oversize. اختي انت شو مشكلتك؟ شو oversize؟ بس في مشكلة صغيرة انه ما بعرف شو بدي البس. ها يلا دوري هلا لنشوف شو بدي البس برجلي. بما انه انا هلا دوري البس، رح البس بلوزة. ماما اشطرني. okay رح اختار هاي البلوزة، بيجي هيك لونها، وبنطلون. رح البس هذا البنطلون الابيض مع البلوزة، وانا يعني لحسن حظي انه انا بحرف الباء فرح البس بوت. بما انه ما كان عندي شيء البسه باجري هلا عرفت احذية. شو احذية؟ كم كم فرده بدك تلبسي؟ شو احذية؟ انه فرده بفرده. لا احذية ما دخل. رح نروح نلبس ونرجع لكم. احذية. okay guys، مثل ما شايفين لبسنا، خليني اشرح لكم بالتفصيل انا شو لبست ولين شو لبست. طبعا عندكم بلوزة مو oversize، بنطلون بوت. انا شوفوا هي معها حق صراحة، بس انا creative في فرق يعني. ابيض، الجينز الابيض هيك بدك يعني. شو الجينز الابيض؟ okay ثاني شيء عندنا هون oversize، البلوزة ال over الرمادي. يا اختي ما بصير الرمادي هيدا، خلص cancel الفيديو يا جماعة ما عاد. هلا لبسنا، والفقرة اللي بعدها رح تكون انه كل وحده رح تطلع بسيارتها، رح نروح على مطعم ناكل، ولازم الاكل كمان يكون ببلش بحرف الباء والالف. اخر شيء انتم رح تقيموا مين اللي مشي باللعبة صح ومين outfit تبعه احلى. ما بيهم ال outfit، اهم شيء انا مشيت على شوفوا نسوي matching. okay guys، مثل ما شايفين نحن هلا صرنا بالسيارة ومنطلقين على وجهتنا الاولى واللي هي مطعم مشان ناكل. بس للي ما بتعرفوا انه انا عندي كثير افكار بالاكل، عندي ارز، اندومي، فجهزوا حالكم من الاكل اللي رح اكله، يعني انا كثير بسيط الصراحة، رح اكل اندومي من الاخر يعني. فهلا رايحين على المطعم ورح نلتقي انا ولان. okay لبين ما وصلنا بدي اسالكم سؤال، انه لو انتم كنتوا مكاننا شو كنتوا اخترتوا حرف؟ انا صراحة عن نفسي صراحة بدي اكذب عليكم، سالت ChatGPT قلت له شو اسهل حرف في اشياء خيارات، اجى قال لي الف وكاف، فانا اخترت الف لانه كاف اصعب شوي كان منه. فانتوا لو كنتوا مكاننا شو كنتوا اخترتوا حرف؟ انا لو كنت بحرف الباء كنت جبت بطيخ، بطيخ عصير. اكل ما في اكل بحرف الباء، اكل برجر، بيتزا. oh my God، برجر، بطاطا، بيتزا. ذكية لانا، اختارت حرف صح. Can I have cheese اندومي؟ okay خلص، okay my friend، okay my كيف ماشي؟ بنت شارجة. خلص I will take avocado، بعدين بحب الافوكادو. شو size؟ yeah small size. okay that's it. okay وهيك بنكون املنا على الاكل. انا جبت اندومي وعصير افوكادو، مع اني ما بشرب الافوكادو، بس بما انه ايبو معنا رح نعطي العصير لايبو، بس حتى انا وهنا. okay يا جماعة، اللي صار معنا انه انا هون ولين جنبي بالسيارة، فقررنا نطلب من نفس المكان انا وياها، فانا عندي باء. فتعالوا احكي لكم ال options اللي عندي. عندي برجر، عندي بطاطا، عندي بيتزا، بنجيب بيتزا عادي. هاي عندي كثير options، فانا هلا يعني عم بختار واحتار، حاطلب وارجع. استلمنا اول order يا جماعة، رح نعطيها لايبو لانه الف والف، افوكادو ايبو، اندومي الله حيا. thank you so much my brother. okay في ايجابيات من الاندومي. number 1 انه ضلكم نعمل diet، بس الاندومي مش مفيد، بس لانه الكمية قليله. وثاني شيء مشان ما اوخم بنطلوني لاني لابسه ابيض. okay يا جماعة، مثل ما شايفين انا ولين هلا انا كثير جوعانة وحابة كثير اورجي لين شو جبت، وانا حابة لين تورجيني شو جابت مشان انا بسيطة. انا بسيطة. يلا تفضلي اشوف. okay انا جبت اول شيء اندومي بسيط خفيف لطيف، عصير افوكادو مع افوكادو. اول شيء جبته انا برتقال، كل هذا جايبه اختي. برجر، بطاطا، بولدك، عشان تقولوا مين فاز تحدي الاكل بهاي الفقرة. صراحة اشجع حالي، انا ما عندي خيارات كثير. تقيموا يا جماعة والله، شوفوا العدل انه حسب الاحرف يعني. كان الاحذية لا والله ولا oversize. طيب شو بدي البس تحت اجري؟ مسكر صندوق. يا جماعة هاي نقاشات عائلية بتشوفوها بعدين، مع السلامة. A few moments later. المهم يا جماعة، بما اني خلصت تعالوا ناكل مع بعض برجر. تعالوا ندوقها مع بعض. شوفوا الاندومي، يعني شوفوا شوفوا. برتقال. برتقال. okay guys، مثل ما شايفين خلصنا فقرة الاكل، وهلا فقرة التسوق. كيف رح تكون؟ فقرة التسوق رح تكون انه كل وحدة معها دقيقة ونص بس، ورح نتجمع انا ولين بسوبر ماركت، فرح نجيب اشياء اكل اكثر من انه اشياء اشياء ما اشياء. ماشي، يلا نروح. okay guys، مثل ما شايفين نحن هلا جاهزين، معنا دقيقة ونص على تليفوني ودقيقة ونص على تليفونها. أنا جاهزة، أنت جاهزة؟ yes. بس لازم كل وحدة تروح مكان. رح ننتشر هلا. 1 2 let's go. طبعا بازلا، رزة، كنافة، سحلة، الا الغش. بس والله عم بسال ChatGPT مشان اشوف شو بدي اجيب من السوبر ماركت وهيك، ولا ما بغش، ما بحب الغش يعني. اندومي، افوكادو، اناناس، اجبان. يلا ننطلق. okay يلا حنبلش. okay، اجبان والبان، جبنه جبنه مشان الله. okay جبنه، حنجيب بوظه، هاي بحبها. تعالوا تعالوا تعالوا، كمان مرة برتقال، بيض بيض، برتقال. wait wait wait، المياه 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 المياه، استنوا انا عندي افكار. ساعدوني. الواح شوكولاتة، الواح شوكولاتة، النسكافيه. متجهين لقسم الحلويات. وين وين المعلبات؟ المعلبات. لا لا حتى لعني. انا ساعدني انت معي، ساعدني. المشكلة كله بيقل يعني. الشوكولاتة الشوكولاتة. لا خلص كترنا. okay هلا الواح شوكولاتة، بدي شيء مو okay هاد هاد يلا. okay بطاطا بطيخ. تعال عندي لسه باستا، بوشار، بهارات. ليك عم جر العربية. بسكوت، اشباس. okay عندنا افوكادو، بدنا ندور على افوكادو، افوكادو واناناس. okay هلا على الايس كريم يا جماعة، ما في غش ما في غش والله عم امشي تمام. ايس كريم، شو كمان؟ ساعدني. okay البان البان، هذا بيعتبر البان صح؟ خلص الوقت. so مثل ما شايفين اشترينا الاغراض، سبقنا لين خلصنا قبله وهي لساتها ما بعرف عم تحاسب ولا عم تغش ما بعرف، بس في شيء كثير مهم هون، وهيك بنكون خلصنا. let's go. شو كمان شو كمان؟ وحده على السريع بسرعة، وحده على السريع. هي اناناس اناناس، اخر غشه والله اخر غشه، بس اكيد لا انا عم تغش، فانا مشان هيك عم اغش، ولا انا ما بغش، انا مو غشاش. اصابع دجاج، اصابع دجاج، هيك بكون خلصت. okay guys، لازقين ببعض. اول شيء كان المايك، ثاني شيء وصلنا على المول. هلا رح نعمل الفقرة الاخيرة واللي هي فقره الهدايا. كل وحده رح تجيب للثانيه هديه بحرف اللي هي اختارت. يعني انا بدي اجيب هديه للين بحرف الباء، انا رح اجيب هديه للانا بحرف الالف. فنحن بالمول وهلا رح نفترق. جاهزة؟ قالك شو رح اجيب لك هديه؟ لا. okay guys، بما انه هذا التحدي ما في timer فرح امشي على مهلي. انا مفكرة صراحة ما عارفه اني اجيب للانا انه هديه جدية ولا هديه مسخرة وانه اضحك عليها شوي يعني، بس اللي اخر شيء قررته انه اتمسخر عليها، yes، لانه هذا جوي. انا قررت في كثير خيارات، في عندي مثلا اظافر اصطناعيه، في عندي العاب، عندي اكياس. اخر شيء قررت رح اجيب لها العاب اطفال. okay guys، بما انه رح نبدا التحدي هلا، انا بدي اجيب هديه للين بحرف الباء وهي بدها تجيب لي هديه، لانه انا بستاهل رح اجيب هديه لحالي كمان من بولو، فمحتاره صراحة اجيب هاي. انا بدي شنطه، ناقصني شنطه بيضاء صراحة، ممكن اجيب هاي بس حسيتها شوي صغيرة، وممكن اجيب، تعالوا معي، هاي، بس هلا اجيبها من فوق ما بقدر، بس اجيبها ادفع حقها بقدر، فشوف كيف نجيبها. okay وصلنا، بدي اجيب لها لانا لعبه، مو لعبه، العاب. انا بعرف انه ما رح تستعملها، فرح اجيب واحدة لميلا وواحدة لمياد، انا ذكية. okay هاي شكلها cute، بدي اجيب واحدة بتشبه لانا. حط لي لو سمحت مونتاج، حط لي صوره لانا حدا ما بتشبهها صح؟ لانا صبغت بني. يلا نجيب لها هاد مثل ما كان شكلها بعرس اسامة وشيرين. فكرة فكرة creative عندي اياها، رح اجيب لها العاب بعدين رح احطهم باكياس هدايا. فكرتوا فيها؟ لا. رح اجيب هاي الشنطة، حسيتها كثير كثير حلوة ومناسبة لانه already عندي سفره فناقصني شنطه بيضاء. I think اني بستاهل وحده ثانية ولا بكفي؟ بكفي صح؟ بطل هيك صار خلص، حرام لين يعني هي عم تشتري لي هديه. ف let's go. تعال نجيب لها سيارة. ما بعرف صراحة أي وحدة، بحس مياد رح يجيب سيارة مثل سيارتي، فلازم أجيب له سيارة سوداء. سيارة سوداء هاي نفس سيارتي. حبت هاي غالية كثير يعني، مو مشان سعرها أكيد، بس لأنه بعرف إنه هي ما رح تستعملها. هاي عليها خصم يا جماعة. خلص بدي أبدل السيارة، ما حبيت صراحة، مو مشان لأنه غالية، أكيد مو لأنه غالية يعني. 44 درهم رخيص. فكرة أنا ماني بخيلة، أنا بصرف مصاري، ما بحس بالمصاري إنه بيدي عادي يعني. okay يا جماعة، بما انه حسيت انه بولو مو صريحه يعني انه مشيت على القوانين، رح اجيب هاي بيج. حبيت هاي الشنطة كمان باللون البيج، بلون البيج، فرح ناخذ بولو وبيج. let's go. يعني انا مشكلتي اني كريمة، هذه المشكلة فيني، بتمنى اغير هاي الصفة فيني، ابطل الكرم يعني، بس مو بايدي. الى ابنتي المستقبلية، ترقبي الهدايا، شبعك هدايا وابني كمان. بما انه هاي اختي حبيبتي وما بيغلى عليها شيء، قررت اني غلف لي الهديتين واحطهم بكيس هدايا، باكياس هدايا، sorry انه حرف A. okay guys، هلا اول شيء بدنا نتوقع لين شو جابت لي. بتوقع صراحة بحرف الالف، انا متاكدة انه شيء تافه لانه لين مستحيل تاخذ شيء جد، عشان هيك وجبت لها شنطه عشان تكونوا بالصورة. اذا طلعت شغله فخمة دغري بدارك الوضع وبعطيها شنطه. بس اتوقع يعني صراحة هيك شيء apple، تفاح، هيك بحس لين جوا، يعني الف apple او ال تفاح. It's a gift for my sister. Do you know how old she? She is 20. الله، بحب انه لما احكي مع ناس بيعطوني reaction قوي، بيسمعوا كلامي، يعني ما بحكي مع حالي انا. تعالوا نختار اكياس هدايا، رح اجيب لك كيسين لاني انا كريمة والكرم من صفتي. ازرق لمياد و pink، بس ليش طاووس؟ طب يلا، رح اسوي تحدي. نداف بيقول لي stop وانا بوقف. okay حبيت. okay هاي كيسين مشان تعرفوا اني كريمة وانا احب الكرم، اكياس هدايا. اتوقع اني عرفت شو بدي اجيب لها، يعني هيك عصفورين بحجر، بطانية باندا، يعني اذا مو بطانية بلا باندا. هاي تعتبر هديتين جوا بعض. ايه عن جد، يعني هاي شو كمان على فكرة فخمة وغالية، تفكروها رخيصة. يلا نروح نحاسب. okay guys، هلا طلعت من المول ومثل ما شايفين هاي الهدايا جبت لها اياها للانا، فبهني حالي، بشكر كرمي على هذا الاهداء وبس. والله هلا راجعين على البيت ورح نلتقي انا وياها بالبيت، وانا لهلا ما شفتها وما بعرف شو جابت لي هدية، فبنرجع لكم ونحن بالبيت. bye. okay guys، مثل ما شايفين هلا صرنا بالبيت. وهلا صار اللحظة الحاسمة. stop، يعني تفضلي، بس بدي اعمل شغله وراجعت لكم يا جماعة ضروري. A few moments later. ما بصير. okay يا جماعة، طبعا لبست بيجامه لانه بدي ارتاح بحرف الباء. النوم. تعالي لهون، شو النوم؟ النوم حلوة هاي. ما النوم كيف بيجي ببيجامة النوم؟ انا تعبت مخي وضليت افكر سنة لما اخر شيء جبت بيجامه وهي جاي تقول لي النوم، حملت لي البيجامه. المهم يا جماعة، فحبيت اكون مرتاحة انا عم بشتغل شغلي، فيلا نبلش. حبلش انا اول شيء جبته بحرف الباء، بطيخ. طبعا ما بعرف اذا حمراء ولا بيضة. انا بحس حمراء. انا بحس حمراء. هاي العلامات بتدل انه هي حمراء. هو يعني ايه طبلنا طبطين عليها وقال لي حمراء، بس ما بعرف اذا معه حق ولا لا. okay هلا رح نطلع شغله بشغله، فاول شغله عندي طلعت البطيخ. انا عندي اصابع الدجاج. هاي مو اصابع، كلمة اورجيني كلمة اصابع. هلا الفكرة انت خليكي بالفكرة. هلا هاي اصابع الدجاج. بيض، مو بيضة الدجاج. المشكلة اني عندي problem صغيرة، انا عم تنسى اسماء شو كانت عم تقول. لا ice cream بس دابت. شو يعني ice cream؟ ice cream ice اي بوظة هي. لا ice cream شو دخل؟ بس انت حطيها بالثلاجة. بس جبت بوظة وانا ice cream. مين الصح؟ نحن الاثنين. اكتبوا لنا بالكومنتات ال ice cream صح ولا البوظة؟ لان نحن بنلعب الف باء تاء، ما بنلعب A B C. لا كمان الاثنين كله بيزبط. القهوة طلع. okay قيموا بالكومنتات عشان ما احس انه حقي اتاكل. بامبرز. الله حيه، جبت على الاقل لعبة ميلوية. ايه. المعلبات. بسكوت. اناناس. okay طب يلا هاي منيحة، هاي الوحيدة اللي لحد الان تمام، هي واصابع الدجاج. بوشار، مفرقعات الماء. انت كنت لازم تستغل. باستا. البان. بتخلني قالك الحليب. اختار يا البان يا الحليب. البان، هذا الحليب يعتبر من الالبان. خلصت. طب خلصت. البان، البان كمان مرة. افوكادو. okay طب يلا منيح. هاي الرز. بصراحة ما شفت شو نوعه، جبته على السريع. احا هذا truffle صح؟ ايه truffle. بس لانه اكياس بجبت كيسين، لانه اكياس. البوش. اجبان. في شغله كمان، الواح شوكولاتة. والله منطقيين يا جماعة. في اكياس صحيح، هاي اكياس بس. والله يا جماعة هيك بنكون انا فزت. انتوا احكموا، انا ما دخلني. شوفوا بس الفرق بين هذا وهذا. انا شوفوا عندي مين شغله، غلطة انا أكثر عندي وتعب. شغله جايبتها يعني احلى من كل شيء جبناه برا البيت، برا برا البيت، يلا برا برا برا. المهم يا جماعة البنت طلعت وحابة اشكي لكم شوي همومي. يعني البان انا البان فكر فيها، البان اجبان برا قلت لك. اكتبوا لنا بالكومنتات بكل صراحة مين ليش جاب ما الصح. جبتي باب؟ okay guys، وهلا بنكون وصلنا لاخر فقره بالفيديو واللي هي فقره الهدايا. هلا بدنا نورجي بعض شو كل وحده جابت، فجاهزه؟ انا يلا. جاهزة، تفضلي ورجيني اول بما انه انت الاصغر. يعني انا بدي اقعد احلل هلا. لا ما تحللي، بس شوفيهم انت. طب okay انا بدي احلل اول شيء الكيس. مو الكيس، لا. مو الكيس؟ شو الحقيبة؟ اكياس هدايا. منطق منطق. طب شو شو افتح تحت تاني. بس طبعا بس بدي هاي انبهكم على شغله اني دفعت مصاري فيها تشبهك. عادي اشرح؟ okay هدول اكياس هدايا، هدول العاب. انا شغالة حالي يا جماعة، دماغ شغالة ما بتنامش. هلا عامله هيك عم متضايقة على هديتها احسن، شو هديتها؟ على الاقل الحرف ظابط. تفضلي. طب انا ظابط العاب. شو العاب؟ العاب يا الله رح تجلطني يا جماعة والله يا الله. okay العاب، okay بس انه يعني العاب، قلت لك العاب. يلا دوري. الكيس ممنوع خلص، خليها تاخذها هيك بوجهها. Wow wow بطانية. بس جبت هدية وحدة؟ بخيلة، جربيها صح؟ Wow تغطي اشوف ولا ما بتكفيك هاي ان شاء الله. Wow شكرا على الهدية الحلوة، بس انا جايبة الي هدايا polo. Guys اورجيكم شو اشتريت. طبعا الي اشتريت هاي الشنطة من بولو. تعالوا اورجيكم كيف تجي الشنطة، وهيك بتجي ابيض وذهبي. هاي مو بولو، بما انه خلص هاي بولو فلازم اعطيها اسم ثاني، بيج. فتعالوا اشرح لكم كيف تجي هاي الشنطة. هدول جبتهم الي انا بستاهل، لاني انا متاكدة انه انا فزت الهاي. Okay guys، وبنهاية هذا الفيديو لا تنسوا تعطونا like، تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس، وتضيفونا على مواقع التواصل الاجتماعي اللي هن انستغرام وتيك توك وسناب شات وفيسبوك، الرابط تحت بصندوق الوصف. بصراحة وزلين فازت وشفت الكومنتات حكي اكثر، رح اعطيك هاي الشنطة. بدي هاي، اعطيك هاي الشنطة، بدي هديك، ماني اعطيتها شيء. اكتبوا لنا تحت مين فاز، وعن جد يا جماعة بصدق وامانه انتم فكروا انه مين الاذكى ومين فكر اكثر. Bye.